كما شفتوا معايا الطريق صعيبة بزاف وغادا كتصعب. المهم انا كنشوف واحد المنظر من هنايا. مبروك عليك العروسه. لا لا، معليش. تيام لاباس. الوقت اللي استغرقناه هو ديال 6 سوايع، 6 سوايع يعني ما بين aller وال retour. السلام حباب ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى ما يرام ان شاء الله. مرحبا بكم في la vidéo جديده. la vidéo ديال اليوم ماشي كما متعودين عليا نخرجوا نكتشفوا، ماشي اكتشاف، ماشي mais vlog. mais اليوم غادي نمشيو مع واحد السيد نجيب واحد العروسة من جبال الريف. تابعوني وخليكم معايا. هاد العرس في زمن كورونا. يلا معايا، نتوما كتشوفوا الكمامات وداك الشيء. هانتوما les amis، حنا غاديين بعد ما دزنا، خرجنا من مدينة الناظور، بعد ما دزنا مدينة العروي وتيزطوطين والدريوش، دابا رحنا وصلنا لتفارسيت، تافرسيت، تافرسيت. المهم ما وريت لكمش الطرقان، mais دابا غادي نوريكم الطرقان. يلا خليكم معايا نكتشفوا ونشوفوا هاد البلايص هادو. المشكل اللي كاين في هاد الطريق هذا هو الطريق صغير، واش نقول لك، الطوموبيل كتجي وكتلقى مشكله. ويا لا لا يا لا لا يا لا لا ويا لا. احنا بدينا في الخطر، بدينا نهبطوا. سمحوا لي على التصوير حيت الشمس. كما شفتوا معايا الطريق صعيبة بزاف وغادا كتصعب. المهم انا كنشوف واحد المنظر من هنايا، خاصني ضروري تشوفوه. عرفتوا، صعيب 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 صعيب. بقاو معايا نتوما، شوفوا شوفوا الجبال، شوفوا الطريق فين كاينه. الطريق في الخطر، عرفتوا، غير بلا ما نخلعكم معايا. عرفتوا الطريق صعيب صعيب صعيبه، مقداش نشوف، مقداش نشوف انا والله. ويا لا لا يا لا لا يا لا لا ويا لا لا يا لا لا يا لا لا. اللي بغى يتزوج يجي وسط الجبال هنايا قبل ما توصل للدوخ. ملي تمشي تشوف داك العروسة تبان لك زوينه، حيت داك الطريق اللي دزتي تكون دايخ. تيام لاباس. واش بالله. بس كما قلت لكم حبابي، هاد الطريق صعيبة كما قلت لكم، راه صعيبة بزاف، ولكن كنستمتعوا بالجماليه اللي كاينه هنايا. عرفتوا دابا كنشوفوا الناس اللي عندنا ما كنشوفوهمش، ياك ما تكركبوا. لا حنا قلت لكم الحباب ديالي، جبال الريف عندها واحد الجمالية خاصه، ورغم الطريق اللي صعيبة دزناها كامله، ولكن اش غنقول لكم، استمتعنا بالجماليه وخا فينا الخلعة. هانتوما الطريق اللي دزنا ها هو، شوفوا هنايا كاين واحد الجمالية خاصه. وهاد الطريق اللي دزنا، هاد الطريق كامل اللي كتشوفوا هنايا لتحت، هذاك جبناه معانا، وراها المدينة فين خليناها. شفتوا، شوفوا الجبال، منظر زوين، منظر رائع. نتوما الحباب ديالي دابا وصلنا لقمة الجبل. دابا حنايا هو كاين، يعني هذه قمة الجبل كما كتشوفوا معايا، بحال اللي دزنا طريق الموت. حنا وصلنا دابا للقمه ديال الجبل كما كتشوفوا معايا. كما كتشوفوا معايا الناس ساكنين في القمه ديال الجبل. داك الطريق كامل اللي ضربناه كتشوفوا هنايا، ها نتوما الحمير وحشاكم و داكشي ديال البقر وداكشي، ها هما السكان. عمري تخيلت بلي الناس غيسكنوا في هذه القمه ديال الجبل هذا. دابا. دابا حنا كنهبطوا، ما عرفت فين غاديين عاوتاني. طلعنا من الجهة الثانية ديال الجبل وكنهبطوا من الجهة. شفتوا احنا هابطين في واحد la piste، ما نقولش لكم. شوفوا الطريق كي دايرة وشوفوا الجبل. هنا كنقول واحد dédicace لعماتي، عمتي اللي في بلجيكا، عمتي صباح وعمتي نجاة وعمتي وسام وعمتي كلثوم. كنقول لكم واحد dédicace من هاد الجبال هادي. شنقول لكم، والعذاب عماتي العذاب. المشكلة اللي تلاقيناها في الطريق هو انه الشمس كتضرب فينا وفي القدام ما كنشوفوا حتى شي حاجه. هذا هو ال problème اللي عندنا هنايا دابا في هاد البلاصة، حيت وصلنا للقمه ديال الجبال. c'est un problème والله. المهم الحباب ديالي، واخيرا وصلنا لدار ديال العروسه. اش غنقول لكم؟ هانتوما كما كتشوفوا معايا، هذه هي دار ديال العروسه. من هنايا جبنا هاد العروسة هذه. الناس كيديروا العادات والتقاليد ديالهم، العادات والتقاليد، وانه يمكن اي عروسه كديرها كما كتشوفوا. ها. كما كتشوفوا معايا دابا العروسة راه كتخرج وراه كتلوح الحلوه. هانتوما كتشوفوا راه كتلوح الحلوه، بس كيتخاطفوا على الحلوة تمايا. هادو هما العادات والتقاليد. حتى انا هزيت الحلوه، هانتوما الحلوة ديال العروسه. هانتوما لا شوية مريم غير داخله. ياك هذا حنا غادي نرجعوا ثاني داك الطريق الصعيب. الله يجيب تيسير، الله يجيب تيسير. امين خالتي امين، شكرا. مبروك عليك العروسه. لا معليش، شكرا. مبروك عليك. كما شفتوا معايا العرس ديال الريف، التقاليد والعادات، داكشي يعني بسيط، وداكشي يعني اللي بغى يتزوج يدوز هنايا لهاد الجبال، هاد السلسلة من الجبال، ماشي غير جبال واحد. يلا خليكم معايا دابا غنشوف فين غادي نديو العروسه. ويا لا لا يا لا لا يا لا لا خويا، ويا لا لا يا لا لا يا لا لا خويا. انتم حبابي دابا كنرجعوا داك الطريق، وصلنا لطريق الكودرون، واخيرا وصلنا لطريق الكودرون. دابا هنا كنهبطوا ديك الهبطه الصعيبه اللي وريت لكم في la vidéo دابا. واحد ال village صغير سميتو تفارسيت. دابا راه حنايا تما تفارسيت، لا، دابا حنا تفارسيت، غنديرو مازوت وغنزيدو لقدام الى قرية اكمام. انتم les amis، دابا وصلنا واحد ال village عاوتاني سميتو الدريوش. دابا حنا في الدريوش، يعني دزنا تفارسيت، دابا رحنا في الدريوش direct للناظور. من الناظور تما غادي نشدو طريق قرية اركمان. كنظن غادي نوصلوا لقرية اركمان بالليل، ما غاديش نقدر نصور لكم. المهم غادي ننزل لكم شي لقطات هكا، قبلوا عليا وصافي. يلا خليكم معايا. نتوما الحباب، كما كتشوفوا راه وصل علينا الليل، حنايا مازال في الطريق، راه حنا مازال في الطريق ديال العروي، داخلين لسلوان دابا. نتوما الحباب ديالي كتشوفوا، خليني جيت نهضر معاكم ونقول لكم الوقت اللي استغرقناه هو ديال 6 السوايع، 6 السوايع يعني ما بين aller وال retour. المهم دابا انا عيانه فاطمه بزاف، كتشوفوا 6 السوايع من الناظور حتى لديك البلاصه، في aller و retour بحال وصلنا للمكناس، من الناظور للمكناس كاين شي 150 كيلومتر ولا اكثر على ما اظن ديك البلاصه، حيت ديك البلاصة ما فيهاش اللي كيحسبوا les kilomètres. باش غنقول لكم دابا وصلنا حنايا دابا في الناظور، مبقيناش بزاف يعني نوصلوا لقرية اركمان. تما قرية اركمان طلعوا واحد ال village عاوتاني سميتو تيخو. خليكم معايا، واخا الليل غادي نقدر نوريكم شي حاجات معايا، نقدر يعني على ما اظن الا ما عييتش وسخفت. المهم بقاو معايا. الحباب ديالي، حنا وصلنا للدار ديال العريس اللي جابوا لها العروسه. المهم ها هي كتدخل، انتم معايا. المهم انتم دابا حنا رانا في واحد الباديه، الدار ديال العريس. هما هاد الدجاج كيطيبوا، هانتوما على الدجاج. كنديرها قناقص. هي عماتي اللي كطيبهم، عماتي اللي حطيت لهم dédicace تمايا. الله يعطيكم الصحة. ها اللحم، يلا المهم انتم دابا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. يلا غادي نخليكم الحباب ديالي، تهلاو في راسكم. تهلاو.